السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهله وأصحابه أجمعين. متابعيني الأعزاء، طلبتوا مني باش نعاود لكم شرح ولا مفهوم دي جي دي. نوجه تحياتي إلى الأخ حمزة العراجي. هذا الأخ رسل لي في الكومنتير وقال لي الله يحفظك ديري لنا فيديو على الدي جي دي ولا اكزومبل لان طابلو. قلت له مكاش مشكل، استنى مني فيديو في القريب العاجل. فخممت اليوم ندير لكم فيديو على حول مفهوم ان دي جي دي. الوغ لو دي جي دي هو ديكومت جينيرال اي ديفينيتيف، ونقولوا له باللغه العربيه البيان العام النهائي. اذا دي جي دي هو الناتج النهائي من كل مشروع، منه نخرجوا لافلون دو كلوتور، وهو عباره عن جدول نبينوا فيه جميع التفاصيل من بدايه ولا ديماراج طرافو حتى النهايه تاعه، وهو يخدم كالاتي. تابعوني. اذا هذه لاباج دو غارد، تكتبوا ريبوبليك الجيريان ديموكراتيك اي بوبولير décompte général et définitif, parce que la page de garde, réalisation d'un, اسم البروجي A, maître d'ouvrage, maître d'œuvre ou l'entreprise. هذه تفاصيل تبان هنا في لاباج دو كارد. من بعد من مورا لاباج دو كارد ندخلوا في التفاصيل. ها هو الطابلو تاع دي جي دي. توجور هنا نديروا المعلومات، اونتربريز شكون هي، بروجي، هذا البروجي رياليزاسيون دان جروب سكولير. تكتبوا ديكومت جينيرال ديفينيتيف هنا اون غرا. بعد ترافو تبينوا ديروا 1 ترافو دو لو كادر دو مارشي انيسيال. هذه يكون عندنا غير مارشي انيسيال، ما يكونوش عندنا دي زافنون. ولا كان عندنا دي زافنون ديروا ترافو دو لو كادر دو مارشي اي سي زافنون. وتبينوا هنا عندنا بارتي في المارشي، عندنا بارتي ا فيهم هادو لي كلاس، بلوك ادمينستراسيون، سانيتير، كاج ديسكاليي، سال، بوليفالونت. إذا ندخل في المهم. الطابلو هو كالآتي: نيميرو، ديزينياسيون دي زوفراج، unité, prévu, réalisé, facturé, reste à facturer, en plus, en moins. Il y a travaux supplémentaires, travaux en diminution. La colonne facturée ديرو فيها la dernière situation اللي خلصت. la dernière situation اللي خلصت ça dépend عن كيما انا دي جي دي تاعي هذا. la dernière situation اللي خلصت هي 7. دونك لا دي سيتوياسيون ديفينيتيف تبع دي جي دي اللي هي نيميرو 7 اي ديفينيتيف. الوغ هنا في النيميرو ديروا الكود تاع المارشي اللي عندكم. في ديزينياسيون دو زوفراج ديروا لي لو تاني لي زارتيكل كاع تاع المارشي. بريفو الا كان عندنا غير مارشي انيسيال ديروا لا كونتيتي تاع المارشي، ولا كان عندنا دي زافلون ديروا هنا لا كونتيتي بريفو تاع المارشي بلوس افلون. هنا لا كونتيتي رياليزي ديروا لا كونتيتي رياليزي. هذه لا كونتيتي رياليزي منين نجيبوها؟ تجبدوها من لا كونتيتي توتال تاع لي زاتاشمون. ونساعدكم كذلك هذه لا كونتيتي رياليزي توتال منين تجيبوها من يعني دايره هنا انا هذا واحد الطابلوني موجداته. توجور ديروا هنا لي ديزينياسيون دو سوفراج، تكتبوا كاع لي زارتيك لا كونتيتي تاع المارشي. هي تبدوها من لا بروميير اتاشمون. هيا اتاشمون 1 2 3 4 5 6 و 7، وهنا التوتال. اذا لي كونتيتي ديفين كومول هادو هما من التوتال. اذا هذه لا كولون رياليزي. تجبدوها من الكومول تاع لي زاتاشمون. هذه كولون فاكتوري ساهله تجبدوها من ديرنيير سيتوياسيون، الكومول تاع ديرنيير سيتوياسيون لا كونتيتي اللي خلصت. الريست فاكتوري est égal réalisé هذه الكومول موان الفاكتوري. بعد لا كولون اون بلوس لا كولون اون موان. لا كولون اون بلوس هي لي طرافو سوبليمونتير، نديرو لا كونتيتي رياليزي تكون اكثر من لا كونتيتي بريفو. هنا ما عندناش الخاطر هذه راها قليله، بصح عندنا طرافو اون ديمينيسيون. لا كونتيتي تاع المارشي راها كبيره على لا كونتيتي رياليزي، اذا اوتوماتيكمون تخرج لنا اون ديمينيسيون. بعد عندنا كذلك بري يونيتير تاع المارشي انيسيال ولي مونطون. لي مونطون تاني شاك هادو كاع هادو لي كولون اللي راهم هنا نديروا لهم لي مونطون تاعهم. هادو هما
كما قلت لكم هنا بارتي A فيه كذلك بارتي B اللي هي لوجمون فونكسيون. بارتي B هي لوجمون فونكسيون، كذلك نفس الخطوات ونفس لي كولون غير هما بريفو ولا مارشي بلس افنون. رياليزي تاني قلت لكم تجمعوا لي زاتاشمون من الان حتى لا ديرنيير اتاشمون. فاكتوري لا سيتوياسيون تاليه اللي خلصت غيست فاكتوري اون بلس اون موان. وقد يكونوا عندنا كذلك دي طرافو اور مارشي نديروهم وحدهم، هما لي طرافو. هذه عندنا كذلك بارتي سي اميناجمون اكستيريور، كذلك نفس لي كولون هما. وقد كذلك نلقوا لي طرافو اور مارشي، ها هما دو طرافو سوبليمونتير اور مارشي، كذلك نفس لي كولون بريفي مكانش زيرو لخاطر دي طرافو جدد، نديرو غير لا كولون رياليزي. وهادو لي كونتيتي كيما قلت لكم نجبدوهم بلي زاتاشمون تاعنا. اذا كي نكملوا هذا الطابلو نكونوا متاكدين بلي بيان ديتاي وما راناش غالطين في لي زوبيراسيون تاعنا. كيما قلت لكم الله يخلف على ليكسل، راه يعاون فينا بزاف. اوتوماتيكمون من مورا هذا الديكونت نديرو ريكابيتولاسيون جينيرال، ها هي لا ريكاب. كذلك في لا ريكاب نديرو هنا المعلومات اونتربريز شكون هي، بروجي، ريكابيتولاسيون جينيرال هنا نديروها اون غرا. كذلك الطابلو باش يعاوننا نديرو نيميرو ديزينياسيون دي لو مارشي ولا بريفو، خاطر بريفو فيها مارشي انيسيال بلس افنون. لا كان عندنا دي زافنون، ولا ما كانش عندنا دي زافنون نديرو مارشي. كولون رياليزي، كولون فاكتوري، كولون ريستا فاكتوري، كولون اون بلس، كولون اون موان. وهادو لي كونتيتي نجبدوهم اوتوماتيكمون من هذاك الطابلو اللي عندنا تاع ديكونت اللي هو هذا. كما قلت لكم شاك بارتي وحدها، بارتي A بارتي B بارتي C، ونديروهم هنايا في هذا وما نكتبوهمش بيدينا، نجيبوهم اوتوماتيكمون. باش نجيبوهم كي نديرو ايتيغال ونروحو لبارتي A مثلا. هنا ها هي بارتي A، بارتي A ها هي. نروحو راني باغي نرفد لا كولون المونطون دو مارشي، نروحو هنا ونرفدوه، ها هو ها هي اور تاكس. نعاودو نديرو راني كليكيت عليه ندير اونطري، اوتوماتيكمون يخرج لي وحده هنا باش ما نغلطش في الحساب ولا نضل نكتب. ولا ليكسل كيما قلت لكم يعاون بزاف. اذا نعمروا لا كولون هذه تاع المارشي، نعمروا لا كولون رياليزي، نعمروا لا كولون فاكتوري، ريستا فاكتوري، اون بلس، اون موان. اذا من هذه اون بلس او من هذه ريستا فاكتوري نجبدوا المونطون ريستا فاكتوري اللي هذا في هذا ريستا فاكتوري تبان لنا لا ديرنيير سيتوياسيون ديفينيتيف. هذه اون بلس طرافو سوبليمونتير سور مارشي، وني مدخله هنا معاها كذلك اور مارشي. ولي طرافو اون موان اللي هي طرافو اون ديمينيسيون. اذا بهادو زوج كولون نخدمو لافنون دو كلوتور ويلي غيكون كونفورم كيما دي جي دي. علاه نخدمو دي جي دي باش يخرج لنا المونطون دو لافنون دو كلوتور. اذا المونطون دو لافنون دو كلوتور والمونطون دو لا ديرنيير سيتوياسيون اللي غيكونوا كونفورم مع المونطون تاع دي جي دي. على بها نخدموا دي جي دي هو الاول، منه نجبدوا المونطون دو لافنون دو كلوتور ومنه نجبدوا المونطون دو لا ديرنيير سيتوياسيون. من مورا هذا الطابلو تاني نديرو ريكابيتولاسيون جينيرال واحده اخرى بيان ديطاي كذلك، ها هي. اذا نكتبوا هنا نوتري شكون هي، بروجي ريكابيتولاسيون جينيرال. اذا نكتبو ان مونطون دو مارشي انيسيال اون تي تي سي، ولا كان عندنا دي زافنون نديرو مونطون دو مارشي موديفيي باغ افنون الفلاني نيميرو كدا 1 ولا 2 ولا المهم المونطون التالي اللي راه حابس فيه المارشي. ثانيا مونطون دو مارشي سوبليمونتير سور اي اور مارشي، هنا اللي دايرتهم مع بعض سور دون لو كادر دو مارشي و اور مارشي اللي دايرتهم مع بعض. وهي من الاحسن نديرو طرافو سوبليمونتير دو كادر مارشي وحدها، طرافو سوبليمونتير اور مارشي وحدها، ولكن هنا اللي دايرتهم مع بعض معليش. ثالثا مونطون دي طرافو اون ديمينيسيون توجور اون تي تي سي كذلك. رابعا نوفو مونطون دو مارشي اون تي تي سي. نوفو مونطون دو مارشي ايتيغال اللي هو 4 ايتيغال 1 بلس 2 موان 3 اللي هما المونطون دو مارشي اللي كان من قبل بلس مونطون دي طرافو سوبليمونتير
à déduire ou la moins les travaux en diminution. إذن كما قلت لكم من هاد لي مونطون نخرجوا مونطون دو لافنو دو كلوتور تيكال هذا نوفو مونطون موان مونطون انيسيال الاول ولا موديفيي بار سي افنو. إذن هذا هو المونطون دو لافنو دو كلوتور 86095 دينار et 34 centimes en TTC. إذن نعاود نفكركم يليق المونطون دو لا ديرنيير سيتوياسيون والمونطون تاع لافنو دو كلوتور يليقوا كونفورم مع هادو لي مونطون. وفي لاباج دو غارد تاع ديرنيير سيتوياسيون نكتبوا الفوق نوفو مونطون اللي هو هذا 51800 او ليو دو 51700. نقعدوا نخدموا دروك بهذا خاصة اوبليجي يكون لافنو دو كلوتور ابروفي هو والدي جي دي تما عاد نقدروا نخدموا لا ديرنيير سيتوياسيون تاعنا ديفينيتيف. اذا متابعيني الاعزاء هذا هو الفيديو تاع اليوم حول مفهوم دي كونت جينيرال ديفينيتيف. نتمنى الشرح يكون مفهوم. مرحبا بكم بالكومنتير تاعكم وبالاسئله طبعا. اذا مع السلامه في الفيديو المقبل ان شاء الله.